اذا دابا غنمشيو للتكامل، وبطبيعه الحال السؤال 6 الف بين ان الداله اش كبيره هي الداله الاصليه للداله اش صغيره على المجال صفر بلس لانفيني. هذا السؤال هذا ما يحتاجش شرح، علاش؟ حيت تعاود في بزاف ديال الامتحانات الوطنيه، وديجا وريتكم الطريقه ديالو. يعني يكفي انك تحسب المشتقه ديال اش كبيره وتعطيك هذا التعبير ديال اش صغيره بطبيعه الحال. اذا غنديروا لدينا بطبيعه الحال ديك الداله اش كبيره تقبل الاشتقاق على المجال صفر بلس لانفيني، لانها ضرب ومجموع دور قابله للاشتقاق على صفر بلس لانفيني. غنحسب كما قلت المشتقه ديالها، وخص تعطينا اش صغيره. اذا اكس الالين دو اكس ناقص اكس بريم، هذه الضرب يعني اكس بريم في الالين زائد اكس في الالين بريم ناقص واحد. هادي غتعطيك الالين دو اكس زائد اكس في واحد على اكس ناقص واحد، اللي كتساوي الالين دو اكس زائد واحد ناقص واحد، واللي كتساوي الالين دو اكس واللي هي نيت اش صغيره دو اكس. صافي. اذا هنا راه اختزلت اكس مع اكس، داكشي علاش درت واحد ناقص واحد مشات. اذا شنو غنستنتجو؟ اشنو كنستنتجو؟ ومنه الداله اش كبيره هي الداله الاصليه للداله اش صغيره على داك المجال اللي هو صفر بلس لانفيني. يلا دابا غنمسح السبوره باش نمشيو للسؤال الموالي. السؤال باء غنستعملوا المكمله بالاجزاء باش نبينوا بان هذا التكامل هذا كيساوي او ناقص 2. هذا التكامل هذا ديجا كنت شرحته بجوج طرق. اوكي. اذا هنا غندير لنحسب تكامل غنسميه مثلا ا ولا بي اللي يعجبك. تكامل من واحد حتى لاو. شوف معايا، يقدر تخليه بحال هكا ياك، وغتعتبر العدد واحد في الالين والاستثنان، حيت ديما في المكمل بالاجزاء خص يكون عندك الضرب باش حاجه تحطها في يو حاجه تحطها في في بريم وهكذا. او لا تخدم غير بهذه بوحدها عندك واستثنان، يعني غتعطيك بحال قلتي الالين دو اكس في الالين دو اكس، هذا هو معنيت ديك استثنان. انا غنخدم بهذه الطريقه هذه الطريقه الثانيه. اذا من بعد غنديروا نضع ديك الصيغه ديال المكمل بالاجزاء اللي معروفه، يو دو اكس كتساوي في بريم دو اكس كتساوي، كاين اللي كيقلبهم كيدير اي بريم وهنا في دو اكس، ماشي مشكل حيت عندك جوج طرق في المكمل بالاجزاء. اذا وحده غنحطها هنا وحده هنا، الالين ماشي مشكل، واحد هنا والاخر هنا. اذا اشنو غيكون عندك؟ اي بريم دو اكس اللي كتساوي واحد على اكس، وهنا كنقلب على في دو اكس حيت عندك في بريم. اذا شنو هي الضاله الاصليه ديال الالين؟ ما تقلبش عليها، راه ديجا بينتيها في السؤال الف. الضاله الاصليه ديال الالين هي اكس الالين دو اكس ناقص اكس، ومنه هاد التكامل ا كيعطينا يو في يعني الالين دو اكس عامل لاكس الالين دو اكس ناقص اكس من واحد حتى لاو ناقص التكامل من واحد حتى لاو ديال اي بريم في في، بمعنى هادي اكس الالين دو اكس ناقص اكس دي دو اكس اللي كنساوها بزاف ديال التلاميذ بطبيعه الحال. هادي غنخليها وغنقادو داك التكامل الاخر. انا الى نشرت غتعطيك الالين، والى نشرت عاوتاني في داك اكس غتعطي ناقص واحد حيت كتختزل لي اكس مع اكس. مزيان. دابا غنقلب بحال كنحسب هاد التكامل بوحدو، غنقلب عليه على الضاله الاصليه ديالو باش نجمعهم في معقوفه وحده. من بعد غنكتب بعدا الين دو اكس عامل ناقص اكس من واحد حتى لاو ناقص. دابا شنو هي الضاله الاصليه ديال الين دو اكس؟ راه ديجا درناها في السؤال الف، هي نيت هادي. والضاله الاصليه ديال ناقص واحد هي ناقص اكس من واحد حتى لاو.
غنجمعهم في واحد المعقوفه باش يسهل عليا الحساب. الا بغيت بطبيعه الحال ناقص، ولكن هاد ناقص راه ديالهم كاملين، يعني هنا راه ناقص اكس مع ناقص اكس هي ناقص جوج اكس، ولكن مع هاد ناقص غتولي زائد جوج اكس، وهادي غنضربوها في ناقص غتولي ناقص اكس الين دو اكس. كما قلت ناقص جوج اكس مع هاد ناقص هي زائد جوج اكس من واحد حتى ل او. دابا غنحسب الصوره ديال او، الصوره ديال او. الا حسبت الصوره ديال او هذه غتعطيك واحد، حيت الالين ديال او هو واحد، الالين ديال او هو واحد في او او، هذه عاوتاني ناقص او راني سديت هذا القوس ناقص او او في الالين ديال او هي او حيت او في واحد، وهذه زائد جوج او ناقص. دابا الصوره ديال واحد الالين ديال واحد هي زيرو، في هذا القوس راه زيرو نيت، ناقص زيرو في او لا زيرو في واحد يعني زيرو، وهنا زائد اثنان حيت كتعوض لي زيكس بواحد ساهل. هادي غتعطيك زيرو، جوج او ناقص او يعني او ناقص، وبين قوسين شنو غنلقى جوج مع هاد ناقص هادي غتولي ناقص اثنان، وفعلا داكشي اللي عطاونا نبينوه راه لقيناه. اذا هذه هي الطريقه ديال هذا السؤال هذا. اذا غنمسح السبور باش نمشيو للسؤال الاخر. دابا غنمشيو لطريقه حساب المساحه. بطبيعه الحال حطيت هنا شي معطيات، عندي اف دو اكس باش نعرف التعبير ديالها، وهنا ديجا درسنا الاوضاع النسبيه وعرفنا بان المنحنى فوق المستقيم الدلتا للمعادله ديالو y كتساوي اكس على المجال صفر بلس لانفيني، ولكن انا خديت واحد او حيت كنخدموا على المجال واحد او حسب المعطيات ديال اولا ديال السؤال. اوكي اذا غنديروا لدينا كاين اللي كيدير القيمه المطلقه، ولكن الا عرفتي الاوضاع النسبيه صافي بلا ما دير القيمه المطلقه اس المجال من واحد حتى ل او. دابا شنو غندير؟ واش اف دو اكس ناقص ايكغيك ولا ايكغيك ناقص اف دو اكس؟ بطبيعه الحال اف دو اكس ناقص ايكغيك حسب الاوضاع النسبيه حيت سي اف فوق دلتا. اذا اف دو اكس وهذا الشيء ديجا كنا شرحناه دي دو اكس في وحده قياس المساحه. اذا من واحد حتى لاو غنعوض اف دو اكس بالتعبير ديالها، الا عوضتو غتعطيك اكس زائد واحد على جوج أس اثنان ناقص إيكغيك كيساوي إكس، حيت دلتا كيما قلنا كيساوي إكس. وحدة القياس كيفاش غندير؟ واحد سنتيمتر في واحد سنتيمتر اللي هي نيت واحد سنتيمتر مربع، يعني غنبقى نضرب ديما في سنتيمتر مربع حيت عطاوك وحدة القياس هي واحد سنتيمتر. من بعد التكامل من واحد حتى لأو إكس غيتختزل، وشنو غيبقى؟ سنتيمتر مربع. يلا دابا غنحدد اولا غنفرق عليهم داك التكامل، نستعمل الخطانيه بطبيعه الحال باش يكون الحساب سهل. غتعطينا واحد على جوج ناقص الالين بوحده زائد واحد على جوج من واحد حتى لاو الالين أس اثنان. صافي نفهم شنو درت؟ بحال فرقت عليهم داك التكامل. راه عندنا ديجا هاد القضيه هادي كلشي مضروب في سنتيمتر مربع بطبيعه الحال. كما قلت عطيت غنحسب التكامل ديال هادي بوحده والتكامل ديال هادي بوحده، وديك واحد على جوج راه خرجتها حيت عدد تابع. هادي غنحدد ليها الداله الاصليه ديالها. الداله الاصليه ديال واحد على جوج هي نيت واحد على جوج اكس. الداله الاصليه ديال هادي راه ديجا حددناها اللي هي اكس، ولكن الاقواس الين دو اكس ناقص اكس. هذه بلا ما نحسبها راه ديجا حسبتها التكامل بالمكمل بالاجزاء في السؤال باء. اذا غندير واحد على جوج مضروب شحال كنا لقينا فيه او ناقص اثنان، كلشي هاد القشر هذا مضروب في سنتيمتر مربع. غنحسب دابا هادي. اذا غتعطيك الصوره ديال او، غنعوض لي زيكس ب او، هادي غتعطيك ناقص او ناقص او حيت او الالين ديال او هي واحد. هاني حسبت الصوره ديال او، دابا غنحسب الصوره ديال واحد. غتعطينا واحد على جوج وهنا زيرو يعني ناقص زيرو ناقص واحد زائد هادي في
سنتيمتر مربع في كل شيء. يلا غنحسب هادي غتعطيك زيرو، غتبقى لك واحد على جوج او، هنا ناقص واحد على جوج، ناقص مع ناقص هي زائد واحد، مع ناقص هادي اللي على برا هي ناقص واحد. نقادو الحساب شويه، واحد على جوج او، هادي غتعطيك ناقص جوج مع هادي يعني ناقص ثلاثة على اثنان، ناقص ثلاثة على اثنان زائد واحد على جوج او ناقص واحد، حيت واحد على جوج في ناقص جوج هي ناقص واحد. ايوا هادي وهادي شحال غتعطينا؟ غتعطينا او صافي، بحال قلتي واحد على جوج زائد واحد على جوج هي واحد او، ناقص ثلاثة على جوج ناقص واحد، اذا الا درنا توحيد المقام تعطيك ناقص جوج يعني ناقص خمسة على اثنان، وكلشي بطبيعة الحال كنضربو في السنتيمتر المربع. اذا هذه هي قيمة ديك المساحة اللي محصورة بين سي اف وهذا المستقيم دلتا والمستقيمين ديال المعادلتين واحد و او. يلا غنمسح السبور باش نمشيو للمتتاليات. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة